غسالتك بتطرد ضعيف بسيطة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا غسالة توب لود واي بوينت العبد 10 كيلو. كان العميل بيشتكي ان الغسالة بتطرد ضعيف، وبالكشف عليها لقينا فعلا بتطرد ضعيف، وفكينا الحلة عشان نشوف ايه اللي سدد الترومبة، وبصينا من تحت في مجرى الصرف زي ما احنا شايفين كده، طلعنا فلوس فضة عددها كبير جدا. كان تقريبا العميل بيحوش جوه الغسالة. وقفلنا الغسالة وجربناها للعميل، سحب وغسيل وطرد زي ما احنا شايفين بفضل الله وعصر، وهي تعمل بحالة جيدة. للاستفسار أو طلب الخدمة رجاء التواصل على أرقامنا أو زيارة صفحات غسالتي على السوشيال ميديا أو زيارة الموقع الإلكتروني غسالتي.